السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ رمضان مبارك سعيد على جميع الأمة الإسلامية. غنبداو سلسلة جديدة سميتها حكايات رمضانية، واليوم غتكون الحلقة الأولى ديالها. كلشي تيعرف المسجد النبوي الشريف، ولكن اللي ما تنعرفوش علاش بدلوا له التصميم اللي كان دار النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هاد السلسلة نشوفوا فيها شنو وقع في رمضان في نفس النهار، بحال اليوم واحد في رمضان شنو وقع في واحد في رمضان في سنة من السنوات. وكما قلت الحلقة اليوم غتهضر لنا على الحريق اللي قاص المسجد النبوي الشريف. سنة 654 هجرية، والنهار الأول في رمضان، وكان ليلة الجمعة. من بعد ما سلاو الناس الصلاة ديال التراويح، دخل واحد الخدام ولا واحد السيد اللي تيعاون باش يقادوا المسجد، مشى لبيت الخزين باش يهز دوك القناديل ويضوي بها الجامع كما كانت العاده. ولكن بقوه ما كان عيان وضرب تماره، نسى القنديل اللي كان فيه العافيه اللي دخل باش يضوي به. وكان هذا السيد هو ابو بكر بن احد. شويه من مور ما خرج شبكات العافيه، حاول ابو بكر انه يطفي هذه العافيه، ساعه ما قدرش، وكاين مؤرخين تيقولوا انه مات بسبب هذه العافيه. وصلت العافيه للسقف ديال الجامع وبدات تتقدي في الخشب، فعيطوا الامير المدينه وتجمعوا الناس وحاولوا كلهم باش يطفيوا العافيه، ساعه ما قدروش. بقات العافيه قابطه تريبه السقف ديال المسجد، وما بقات حتى خشبه واقفه، وذوبات الرصاص وبقاو غير السواري اللي واقفين تيدي فيهم الريح وتيجيب. اما البيبان والشراجم وبيت الخزين فمشاو مع العافيه، وزيد عليهم حتى الكتوبه اللي كانوا في المكتبه تما. ومشى داكشي اللي خلى النبي والخلفاء الراشدين من موراه والدوله الامويه والعباسيه اكثريه دوك الزخرفات والتصاميم والكتب القديمه. والحاجه اللي بقات وما تقاستش هي واحد القبه كانت وسط المسجد، والغرفه ديال النبي والقبر ديالو والقبوره اللي حداه، هادو ما مساتهم حتى حاجه. وتوثق هذا الحريق في الكتاب ديال عروه التوثيق في النار والحريق لقطب الدين القسطلاني. والمصيبه هو ان هذا الحريق جا في واحد الوقت اللي كانت المدينه عايشه واحد الفاجعه، حيت في الجنوب ديال المدينه كان جا واحد الزلزال ومن موراه تفرقع واحد البركان وبقى 3 شهور. دونك الناس كانوا تارفين. وكان هذا الشيء في عهد الدوله العباسيه بالخليفه ديالها المستعصم بالله، اخر خلفاء الدوله العباسيه، اللي كان هو براسو تالف، حيت المغول كانوا ضربوا له النص في البلاد وكان على الراس ديالهم التتار. وهذه قصه بوحدها اللي خاص بنادم يعاودها، وكيفاش مات هذا المستعصم بالله. وكانوا في الوقيته اللي الحريق قابط في الجامع كانوا مازال المغول تيدخلوا في الدوله العباسيه. فمنين حبسات العافيه صيفطوا للخليفه برا تيعاودوا له شنو وقع في الجامع، وهو يصيفط لهم الفلوس باش يرمموا الجامع. ولكن ما كملاتش الفرحه، حيت الخليفه مات سنه 656 هجريه بسبب المغول اللي كانوا دخلوا لبغداد وطيحوا الدوله العباسيه. رجعت في ذاك الوقت المدينه المنوره تابعه للممالك بمصر، اللي اعتنوا بالمسجد مزيان خليفه مور خليفه ورمموه على حقه وطريقه. وكل واحد كان تيحاول يتفنن في الزخرفه وفي التصميم ديالو، ولكن مشات ديك البساطه اللي كان بنا بها الجامع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فولا مسجد من نوع خور، ما بقاش كما تنقولوا مسجد عادي. ومن مور 200 عام جا حريق خور قاص المسجد، وكان حتى هو في شهر رمضان، واللي غنشوفوه في حلقه اخرى. وصلنا لنهايه القصه في حكايات رمضانيه. سناونا حيت كل نهار غتكون عندنا حكايه اللي وقعات في نفس النهار. رمضان مبارك سعيد والصيام مقبول.